لذلك رد عليه: كيف ما يكفيك وقد كفى من هو خيرا منك وأوفر منك شأنا. يعني إياك والإسراف والزيادة وتجاوز الحد. قال: ثم أمن، يعني جابر صلى بهم، أمن يعني قام وأمن في الصلاة في ثوب، يعني ما عليه إلا ثوب واحد ساتره، فصلى بنا. إذا فالصلاة بالثوب الواحد كافي ما دامت العورة مستورة، وكذلك معظم الجسم. لا يصلي أحدكم بالثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء. وكلما كمل الستر والجمال بالملابس فهو أفضل. لكن لو كان الإنسان ما عنده شيء إلا ما يستر عورته من السرة إلى الركبة فاستتر فصلاته صحيحة. فالثوب الواحد ما دام انه ساتر من اعلاه الى اسفله كافي. هذا الحديث اذا ترتب عليه اولا المقدار الكافي بالغسل، وان الافضل التوسط وعدم الزياده والاسراف في الماء. ثانيا أنه يجب عليه أن يدرك بدنه وأن يروي شعره ولو كان الماء قليل. والثالث الرد على من عارض السنة وبدا منه مخالفة للرسول عليه الصلاة والسلام، فإنه رد عليه وقال: كفى من هو خيرا منك. يعني كيف تقول الغسل بالصلاة ما يكفيني وقد كفى النبي صلى الله عليه وسلم وهو خير منك. ثم أيضا جواز الصلاة بالثوب الواحد ما دام ساترا لبدنه. ومن المعلوم أنه كلما كان أكمل بالثياب والزينة فهو أفضل، كما قال عز وجل: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، يعني عند كل صلاة. ولكنهم كانوا قديما رضي الله عنهم كانوا بقلة المال عندهم أحيانا ما يجد الإنسان إلا إزار من السرة إلى الركبة، وأحيانا يعني يتفاوتوا أحوالهم ليست سوء. والمهم الإنسان إذا ستر من السرة إلى الركبة صحت صلاته. وكما قلنا كلما كان أستر وأكمل فهو أفضل، أخذا بقوله تعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، يعني عند كل صلاة. نعم. قال المصنف رحمه الله: باب التيمم. عن عمران بن حسين رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم، فقال: يا فلان، ما منعك أن تصلي في القوم؟ فقال: يا رسول الله، أصابتني جنابة ولا ماء. قال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. التيمم